Bonjour, dans cette vidéo on va voir comment utiliser et exploiter la plateforme Moodle consacrée à la formation et l'évaluation des stagiaires en ligne. Dans le premier volet, on va voir comment créer des sections et comment ajouter des ressources et des activités dans cette section. Bien évidemment, l'administrateur de la plateforme Moodle, il va créer pour chaque formateur un compte et lui associer un cours. Dans le cours, le formateur il peut créer des sections. بالنسبة لنا حنا السيكسيون باغ اكزومبل دي موديول 1 موديول 2 ainsi داخل ديال كل موديول on peut ajouter des activités et des ressources. C'est le premier pas في la plateforme. من بعد كنجيو كنديرو l'administration de test. L'administration des tests. On va créer les tests et les paramétrer. La chose qui est très importante بالنسبة لنا في هاد الحالة. من بعد غنشوفو comment créer des piles de questions et les classer par catégorie. Et enfin, on va alimenter le test avec ces questions. Donc voilà les trois volets qu'on va entamer faire la vidéo. Donc première des choses, on va s'authentifier la plateforme ديالنا. Donc on va ندخل الموقع ديال la plateforme. من بعد غنديرو connexion. Sachant que l'administrateur de la plateforme crée déjà des comptes pour les formateurs. Donc on ندخل le compte ديالي مثلا هنا. Voilà le tableau de bord, la page d'accueil ديال le site ديالنا هي هادي. هنا كما تلاحظوا في هاد الجناب غتلقاو لي كور اللي مافيكتي ليك. غيدير غتلقى هنا un dossier qui porte votre nom ou un dossier partagé avec d'autres formateurs. Pour notre cas par exemple هنا TDI 101 هو un dossier هذا فيه on peut créer des sections où les sections seront visibles par tous les formateurs. Voilà. هنا un autre cours فيه لون ديالك. غتلقى هنا واحد الكور فيه لون ديالك. مزيان. هنا اول حاجه كديرها كتمشي كدير موديفي سات باج قبل ما تفكر تكري سيكسيون اكزامان انسي سويت. غتمشي دير هنا موديفي سات باج. اون فوا درتي موديفي سات باج عاد غادي تمشي للكور ديالك هنا هاد لو دوسي ديالك هنا باش تكري واحد لا سيكسيون اولا بليزيور سيكسيون. حنا غادي نجيو هنا ندير مثلا على هاد لو دوسي ديالنا. هنا غتلقاو مثلا ديجا انا عندي دي سيكسيون. هنا عندي مثلا 6 ديال لي موديول ولا 4 ديال لي موديول هنا كنكريوهم. فوالا هما ديجا اللي عندي هنا مثلا. نتوما غتمشيو اون با بالنسبه لكم اللي اول مره مثلا غتلقاو هنا اجوتي اون سيكسيون فوق. غتلقاو هنا اجوتي اون سيكسيون. بالنسبه لي انا كاينه في تحت باسكو ديجا عندي هاد الاخر. غتمشيو هنا اجوتي دي سيكسيون. هنا غادي نمشيو نزيدو واحد لا سيكسيون ولا بليزيور سيكسيون. هنا كيقول لك شحال ديال لي سيكسيون بغيتي دير. انا باغ ديفو 1 غادي ناخذ لو كا مثلا ديال لا جي سي مثلا واحد كيقرا الكونطابيلتي جينيرال والكونطابيلتي اناليتيك. غادي نجي هنا كري جوج ديال لي موديول. بالنسبه لي انا غادي ناخذ غير واحد مثلا غندير اجوتي. فوالا غادي تكري لي واحد لا سيكسيون داخل ديال لو دوسي ديالي ديال لو كور ديال افيكتا ليا باغ لادمينستراتور. غادي نمشيو لتحت هنا غنلقاو بانه زاد ليا واحد لا سيكسيون. غادي تلقاو هنا واحد ليكون بوغ موديفي هاد لا سيكسيون. غتعطي ليه مثلا موديول ام مثلا 05 وغادي هنا اجي سي الموديول كونطابيلتي جينيرال. هذا موديول غندير اونطري بور فاليدي. فوالا دونك هنا اشنو درت زدت واحد الموديول داخل ديال لو دوسي ديالي. من بعد داخل ديال هاد الموديول je peux ajouter une activité ou bien une ressource. Ajouter une activité ou bien une ressource.
الا كليكيت هنا كما تلاحظوا هنا هما لي زاكتيفيتي اللي كاين هما لي ريسورس. لي زاكتيفيتي هنا جو بو اجوتي واحد لاتوليي ان طرافاي افير بالنسبه les stagiaires, je peux ajouter un devoir, je peux ajouter une leçon, je peux ajouter un test. Pour notre cas, نخدموا على هاد l'option اللي هي test. Je peux ajouter des ressources, des fichiers, des livres, des pages web, des dossiers, ainsi de suite. Donc pour le مثلا بالنسبة لهاد السيكسيون ديالك فيها مثلا هاد الموديل فيه 4 ديال لي شابيتر، tu peux créer des dossiers. هاد الدوسي مثلا فيه ديال الشابيتر 1 ديال الشابيتر 2 ainsi de suite. Donc pour notre cas, on va entamer comme objectif comment créer des tests. Il y a le deuxième objectif de l'administration des tests. Donc on va dire test ajouter وغادي نجيو لها. هادو مراحل très importantes بالنسبة لنا في l'administration ديال لي تيست. بيان سور كاين اللي كيسبق ديجا لي كيستيون عادي يجي كري تيست سي با كاع. دونك غادي نجيو هنا اول حاجة كندير السمية ديال التيست. غندير مثلا كونترول 01 كونترول 01. هنا كدير une petite description على الكونترول savoir exploiter les concepts de la comptabilité générale. Là, tu peux le mettre en grade, tu peux aligner, centrer, ainsi de suite. Tu peux ajouter des images, des vidéos sans problème, des liens, ça pose pas de problème. Maintenant, on va aller le temps. On a spécifier le temps, la date d'ouverture du test, la date de fermeture du test. Donc, on a activé. On va mettre le test va être ouvert le 24 mai. À quelle heure? Faites attention بالنسبة للور. حنا هنا بالنسبة لنا مثلا غادي ندير هذا في 10. هاد التيست غادي يبدا في 10. قلت لي ستاجير غادي يبدا في 10. دونك هنا خصني ندير 11. هنا خصني ندير 11 حيت سميتو لو سيرفور زاد بساعة. لو كونت روبو كيبازي على لو كونتور روبو كيبازي على لا دات السيستم ديال لو سيرفور. بيان دونك هنا 11 سيتادير هذا غادي يبدا مع 10 وغادي يسالي في لو 24 نفس لا جورني لو 24 اكيلور. هاد ليكزام مثلا فيه ساعة دونك مثلا غندير هنا حتى ل 12. فوالا دونك ليكزامان ديالنا غادي يبدا مع 11 ويسالي مع 12. نورمالمون هنا كما قلت لكم غادي يبدا مع 10 وغيسالي مع 11. فيت اتونسيون نخليكم التايم. من بعد غنمشيو هنا ندير اكتيفي وغنسبيسيو شحال فيه ديال المينوت ولا شحال ديال السوايع. بوفي شوازير. انا غنخدم بالسوايع وندير هنا 1. الا درتي مينوت غدير 60 مينوت. فوالا هذا بالنسبه للبريمي فولي اللي هو طون. دوزيام فولي اللي هي نوت. بالنسبه للنوت سي تري امبورطون. هنا نون نبعثو طونطاتيف اوتوريزي غدير هنا 1. وي دونك chaque stagiaire عنده une seule tentative. يعني ما عندوش الحق يعاود الامتحان plusieurs fois. لا نوت بوغ باسي هنا عاوتاني سا ديبون شحال عطيتي الموديل ديالك واش سور 20 ولا سور 40 انسو دو سويت. دونك هنا على حساب. دونك لا دوزيام روبريك دونك بالنسبه للنوت بوغ باسي هادي كنخليوها حتى ل 10 حتى نعرفو شحال غادي نعطيو لهاد ليكزامان سور 20 ou bien sur 10 ولا sur 40. دونك هنا نمشيو لميزون باج. هنا سي تري امبورطون بالنسبه لنا حنا في الحال. ميزون باج هنا تيقول لك شحال بغيتي تافيشاو لو ستاجير ديال لي كيسيون باغ باج. حنا في هاد الحاله خصنا نديرو اون سول كيسيون باغ باج باش ما تكونش عنده اون فيزيون جلوبال على لي كيسيون كاع كلهم. حسن تبقى تبان ليه كيسيون باغ كيسيون وما تكونش دو مانيير ليبر. يعني ما يكونش عنده نافيغاسيون ليبر يمشي لا كيسيون اللي بغا
دونك كما قلنا ما تكونش عنده هنا لا مان ليبر دو نافيغي اونتر لي ديفيرونت كيستيون. هنا غنديرو سيكونسي يعني غيمشي كيستيون باغ كيستيون. فوالا هذا بالنسبه للميزون باج. شاك كيستيون باغ باج اون سول كيستيون باغ باج. ولا نافيغاسيون كدار دو مانيير سيكونسي كيستيون باغ كيستيون. ولي كيستيون ماغاديش يجيو في نفس لوردر ولا واحد غيطافيش عليه دو مانيير الياتوار واحد لا كيستيون. ميلونجي لي زيليمون دو كيستيون ما معنى هادي هي بالنسبه لي كيستيون كل كيستيون عندها مثلا 3 شوا 3 بروبوزيسيون. مثلا هاد 3 بروبوزيسيون ماغاديش تافيشيو في نفس الترتيب بوغ شاك ستاجير يعني الترتيب ديالهم كيتغير. هذا سي تري امبورطون. هنا كدير وي. بالنسبه لهاد لابارتي هادي هادشي اللي كاين فيها. من بعد كنمشيو لوبسيون دو ريليكتور. هنا تري امبورطون. هنا خصنا نديكوشيو كاع توت سي زوبسيون. لو ستاجير ما عندوش الحق يشوف لي بوين ديالو سوا ابري لا طونطاتيف ولا او كور تاع لا طونطاتيف ou bien à la fin de la tentative. يعني ما عندوش الحق يشوف لا الفيدباك لا لي بوين ديالو. جوست لو فورماتور هو اللي عنده في en fin de compte الحق يليفغي لي نوت لي ستاجير خلاص. دونك هنا سي تري امبورطون خصك ديكوشيو هاد لي زوبسيون كلهم. الا خديتي مثلا هادي لو ستاجير عنده الحق يشوف لا نوت ديالو في كل طونطاتيف. دونك هنا بالنسبه لوبسيون دو ريدكسيون. من بعد كنمشيو لابارونس. هذا ابارونس ما فيهش بزاف بالنسبه لنا حنا. لو نومبر دو ديسيمال بالنسبه لي نوت نديرو جوج سي باغ ديفو. نخليو هادو باغ ديفو. ريستريكسيون سوبليمونتير sur les tentatives هذه très importante. هنا كنسبيسيفيو لا كلي. هنا الامتحان باش يدوز لو ستاجير هاد الامتحان خصو اون كلي. هاد لا كلي هي اللي كنسبيسيفيو هنا. فوالا هنا افيشي بلوس. هنا كاين بلوس اوبسيون عاوتاني. هنا يمكن لك مثلا بين كيستيون بين طونطاتيف و طونطاتيف تحدد مثلا المده الزمنيه بيناتهم. ولكن هنا بالنسبه لنا سي با امبورطون. سو كو نانتيريس هي سيكوريتي دو نافيغاتور. هنا كنستعملو سيف اكزام براوزر اللي هو النافيغاتور سيكوريزي اللي ما كيخليش لو ستاجير لاكسي d'autres ressources pour naviguer sur internet. دونك هنا كنستعملو هاد اللوجيسيال هذا. فوالا دونك هنا كنسبيسيفيو لاكلي اللي من بعد غادي تعطيها للستاجير باش يدير لاكسي للامتحان. ولكن سي بريفيرابل نديرو هنا لاكلي. من بعد مثلا ملي غيوصل الامتحان مثلا غيبدا مع 10 غنحيد هاد لاكلي صافي باش ماشي كل واحد غنحس نعطي ليه لاكلي. دونك غنخليه حتى ل 10 عاد كنحيد هاد لاكلي ديال لي بروف. من بعد الفيدباك سي با امبورطون. غنمشيو للريكلاج كورون. هنا كيقول لك واش ليكزامان لا ديسپونيبيليتي ديالو اسكو il va être affiché pour les stagiaires او لا كاشي pour les stagiaires. الا درتي كاشي pour les étudiants يعني ماشي يبان ليهم. دونك في هاد الحاله خص ملي توصل لا دات باش لور باش غيبدا ليكزامان خص تردو عاوتاني تولي دير ليه افيشي. بور نوتر كا غنديرو افيشي بويسك سبيسيفينا هنا لاكلي يعني خليه يتافيشا بالنسبه لي ستاجير ماشي مشكل حيت باش يدوزو خصو اون كلي. و هاد لاكلي بيان سور كتبقى عندك. هنا عاوتاني مود دو جروب. هاد لوبسيون هادي مود دو جروب سي تري امبورطون. هنا جروب سيباري مثلا الا غدوز الامتحان 4 ديال لي جروب حسن لك دير هنا جروب سيباري باش من بعد ملي غتجينيري لي رابور او بيان لي نوت ديال كل جروب كتكسبورتيهم سو فورم دان فيشي اكسل باغ جروب. اما الا ما درتيش هادي درتي اوكان جروب او بيان جروب فيزيبل مثلا هنا
اش غيوقع؟ غادي يجينيري لك ان سول فيشي مجمعين فيه كاع لي جروب ومخلطين. يعني من بعد ملي غتبغي دير لافيشاج باغ جروب غتلقى ديفيكولتي. فوالا دونك هنا كنخليو جروب سيباري. من بعد كنمشيو ريستراندر لاكسي، سي تري امبورطون هنا ثاني حتى هنا كناجوتيو لي جروب اللي عندهم الحق اوتوريزي ولا لي جروب اوتوريزي بوغ باسي هاد لو تيست. هنا كنديرو اجوتي اون ريستريكسيون، كنمشيو ريستريكسيون جروب، وهنا كنختارو الجروب ديالنا. مثلا غندوز ليكزامان لهاد دو جروب، غندير تي دي اس 101. الا بغيت نزيد جروب الاخرى كندير اجوتي جروب وكندير تي دي اس 102. هنا فيت اتونسيون، هنا عطانا اي، يعني هاد لو ستاجير هذا خص يكون مسجل في تي دي اس 101 اي تي دي اس 102. وميمكنش حنا ميمكنش نلقاو دو ستاجير، واحد ستاجير مسجل في لو جروب. دونك هنا كنديرو لون دي جروب، خص يكون هنا او، يعني يكون مسجل في 101 او 102. الا خديتيه اي يعني حتى واحد ما غاش يبان ليه هاد الامتحان، حيت ما غاش يتحقق فيه هاد الشرط هذا في هذاك لو ستاج. فوالا بالنسبه لي زانفورماسيون nécessaire pour administrer un examen en ligne. Donc كما قلنا أول حاجة لو نون ديال l'examen، لو تيتر ديالو، لا ديسكريبسيون، لو ترينين ديالو، لا دات heure début، لا دات heure fermeture، لو نومبر d'heures pour passer هاد l'examen، لا نوت. هنا قلنا ممكن نكتبو لا فالور مينيمال سوا 20 سوا 10. Oui, 10 il a noté sur 20, 20 il a noté sur 40. ومن بعد كنديرو انغوجيستري افيشي. فوالا هنا كيعطي لك ليزانفورماسيون على ليكزامان ديالك، شحال ديال لي طونطاتيف، وحال لو تيست غيبدا في 11 وغيسالي مع 12. ساشون كو قلت لكم هنا راه كيبدا مع 10 وغيسالي مع 11. قلت لكم السيرفر زاد فيه ساعة. لا دوغ دو ليكزامان 1. بيان سور اللي بغا يدوز هاد ليكزامان خصو ان لوجيسيال اللي هو سيف اكزام براوزر. من بعد هنا كدير موديفي لو تيست. اون فوا سالي كدير موديفي لو تيست. هنا كما تلاحظوا ليكزامان اللي نوتي سور لا نوت ماكسيمال شحال 10. حنا بالنسبه لنا غندير مثلا 20. دونك الا درتي 20 هنا، حنا ديجا درنا بان لا نوت بوغ باسي هي 10. دونك ليكزامان سوغ نوتي سور 20. الا درتي هنا 40 يعني خصك ترجع البارامتراج ديال ليكزامان. هنا كتمشي للبارامتراج ديال ليكزامان وغدير ليه في لا نوت غدير ليه 20. غنديرها باغ اكزومبل باش نعطيكم ان تيت انديكاسيون. غندير انغوجيستري. فوالا دونك دابا ليكزامان il sera noté sur 40 ماشي sur 10. من بعد كنرجعو للبارامتر ديال الكونترول. هذا كونترول هو اللي اكتيف بارامتر، وغنرجعو للا نوت. نمشيو لنوت، وهنا مبقاش سور 10 غنديرو 20. فوالا بالنسبة sachant que c'est pas obligatoire pour notre cas. وهنا ندير enregistrer afficher un nouveau. وندير عاوتاني modifier le test. فوالا كما تلاحظوا هنا ها ليكزامان ديالنا بور لانستون ما فيه حتى شي كيستيون، ما فيه حتى شي كيستيون. من بعد كنجيو هنا كنديرو اجوتي de la banque de questions. Là, je peux ajouter des questions, soit directement, je peux ajouter des questions directement là, soit ajouter une question aléatoire من جبتها من اي كاتيجوري، او دو لا بانك دو كيستيون. حنا هادي اللي غنخدمو عليها لا بانك دو كيستيون. هنا كتلقى لا بانك دو كيستيون مكلاسي باغ روبريك. كل فورماتور عندو لا ليست دي بيل دي كيستيون ديالو. هنا vous pouvez spécifier مثلا كتلقى مثلا موديول ان 05 ما فيه حتى شي كيستيون، ها هو بيل 05 ما فيه حتى شي كيستيون. مثلا هذا الموديول ديالنا سميتو 05 دونك ما فيه حتى شي كيستيون. هذه هي بالنسبه هذه هي لوبجيكتيف ديال البارتي الثانيه اللي هي لادمينستراسيون دو تيست. غنمشيو دابا لاخر اوبجيكتيف اللي هي لا كرياسيون دي بيل دي كيستيون. غنشوفو كيفاش نقادو دابا لي كيست
لي كيستيون اللي غادي نزيدو في هاد لو تيست. باش نديرو هاد العملية غنرجعو ناخد هنا وغنزيدو لتحت، غتلقى هنا بونك دو كيستيون. في اتونسيون ديجا سيليكسيونيت انا والدوسي ديالي هو هذا، اوكي، وكنمشي للبونك دو كيستيون. هنا اول حاجة خصك ديرها هي غنكري واحد الكاتيجوري، اوكي، باش كل موديول عندو لا بيل دي كيستيون ديالو. نمشيو نكري واحد الكاتيجوري مثلا نسميوها مثلا بيل ولا كونطابيليتي، كونطابيليتي جينيرال. شونك هنا راه يمكن مثلا في كل عاوتاني كاتيجوري تكري دي سو كاتيجوري، هذا مثلا شابيتر 1 شابيتر 2 اولا هذا فاسيل مويان ديفيسيل، ومن بعد كتاخد 4 ديال لي كيستيون من الفاسيل، 4 كيستيون من ديفيسيل، انسي دو سويت. هنا بوحدو. دونك راني كريت واحد الكاتيجوري سميتها كونطابيليتي جينيرال. لداخل ديال هاد الكونطابيليتي جينيرال غادي نكري دابا دي كيستيون. غادي نمشيو لهنا ندير كيستيون، فوالا، وغادي نمشي نقلب على هاد الكاتيجوري ديالنا اللي هي كونطابيليتي جينيرال، ها هي. وهنا جو بو كري دي كيستيون، نجي هنا ندير كري كيستيون، وهنا عندك عاوتاني لا ليست ديال لي تيب ديال لي كيستيون اللي كاين. شوا مولتيبل، هنا عاوتاني لما مثلا عندك واحد لا كيستيون فيها لي شوا سوا مولتيبل سوا سول شوا، تستعمل هنا. كاين فغي او فو، كنعطي مثلا لا كيستيون خصو يقول واش فغي او بيان فو. ريبونس كورت، يعني كيعطينا واحد لا ريبونس كورت، ستاجير غادي يطابي واحد لا ريبونس كورت. نيميريك، مثلا هنا تعطي واحد المونطون خص يحددو لو ستاجير، داك المونطون خص يسيزي هنا، يعني خص يكون نيميريك. كومبوزيسيون، يعني هنا عاوتاني لو ستاجير هو اللي خص يطابي واحد الكود، مثلا بدا يطابي واحد لا ريبونس ملتي لاين ماشي كورت، ملتي لاين. فوالا، وكاين بلوزيوغ تيب ديال كيستيون، غادي ندير واحد لا فيديو خاص بكل تيب ديال هاد لي كيستيون هاد. دونك غادي ناخد واحد اكزومبل، انا مثلا ملتيبل شوا وندير اجوتي. دونك دائما فيريفي بانه الكاتيجوري ديالك هي اللي مسيليكسيونا، ونجي هنا نسبيسيفي مثلا كيستيون 1 وندير شي كيستيون مثلا هنا كاسك انفيرون، وهنا كتعطي لا نوت باغ ديفو شحال، 2 ولا 3 ولا 1 انتو سويت. وهنا تيقولك واش لو ستاجي عنده الحق يدير اون سول ريبونس او بيان بلوزيوغ ريبونس، يعني الا عنده بزاف ديال لي ريبونس كدير بلوزيوغ ريبونس، الا هي سول ريبونس كدير سول ريبونس. ومن بعد هنا ميلونجي لي ريبونس بوسيبل، سي تري امبورطون باش كنميلونجي لي ريبونس كما سبيسيفينا في البارامتراج ديال التيست. وهنا يمكن لك تحدد دوك لي شوا اللي غيعطيني واش غيستعمل كوم ليست نيميروتي ولا الفابيتيك. وهنا كندير لي ديفينيسيون، ديفينيسيون 1 ديفينيسيون 2 اولا ديفينيسيون 3. بيان سور لا ديفينيسيون 3 هي اللي كوريكت، كنجي هنا كندير 100%، يعني لا ريبونس كوريكت هي هادي، يعني لو ستاجير الا ما جاوبش على هادي الا دار مثلا يعني ما عندوش النقطه، يعني ديك ان بوين اللي عطينا هنا غيتعطى ليه الا دار لو شوا التالي. فوالا، الا عندك هنا ملتيبل شوا، ملتيبل شوا يعني عندنا هنا ديفينيسيون 4 ديفينيسيون 4 وعندنا في لو شوا ديالنا هادي او هادي بحال شكون داكور. في هاد الحالة كنقول لي 50%
تختار دو شوا، ندير 50% 50%. يعني اللي جاوب على هادي 50%، اللي جاوب على هادي 50%، اللي جاوب عليهم بجوج هي 100%، يعني غتعطى ليه نقطة كلها. فوالا بالنسبة لكومون اجوتي كيستيون انغوجيستري. احنا دابا كرينا واحد لا كيستيون فين في الكونطابيلتي جينيرال. هنا كيبين لك واحد كدير عاوتاني كرياسيون كيستيون غير فو مثلا اجوتي. نجي هنا كيستيون 2. Le compte, par exemple, du client est, par exemple, le chiffre, on donne un point, on donne واش vrai ou faux. أنا نقول لك faux، يعني هذا ماشي الكونت ديال لو كليون، ديال لو كليون في البلان كونطابل مثلا، وأنا درت faux. سي لي فري كدير enregistre. فوالا حنا كاينين مثلا دو كيستيون. من بعد هاد لي كيستيون خصنا نزيدهم في لو تيست. افتراضا دابا حنا سالينا كرينا لي كيستيون ديالنا كلهم، دابا خصنا نمشيو هاد لي كيستيون فين غيتحطو في لو تيست. لو تيست ديالنا شكون هو؟ كونترول 01 اش من موديول كونطابيلتي جينيرال. غنكليكي على كونترول 01، ها هو كنمشيو لموديفي لو تيست وكنمشيو لاجوتي دو لا بونك دو كيستيون. نمشي نقلب على كونطابيلتي جينيرال، يعني عطالك جوج ديال لي كيستيون كتكوشيهم كلهم هنا. كوشي على صافي اجوتي لي كيستيون. فوالا هنا بويسك هذا ان بوان على ان بوان دونك هذا عطينا لنا جوج. المهم هنا خص يكون في لافان 40 على 40. فوالا vous pouvez changer les notes. Donc les deux points entre sans problème. Donc voilà comment on ajoute des questions لواحد l'examen. دونك هنا كنديرو enregistrer. بيان سور هنا نقدر دير هنا ميلونج ميلونجي. سيرتو إلا عندك بزاف ديال لي كاتيجوري، يعني خديتي 4 ديال لي كيسيون من هاد الكاتيجوري و5 في هاد الكاتيجوري و6 في هاد الكاتيجوري، بقى ميلونجي فيهم، مرة ياخد من هنا مرة ياخد من هنا انسيتو انسيتو. هادي هي الهدف ديال الميلونج ميلونجي. كدير عاوتاني انغوجيستري. فوالا هنا سالينا لا بروميير بارتي بالنسبة لهاد لا فيديو concernant la création des sections et l'ajout des activités de ressources par la section, l'administration d'un test et la création des questions et les classer par catégorie. Prochaine vidéo, on va voir comment exploiter les différents types de questions module. Merci pour votre attention.